عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في الفيديو هذا إن شاء الله راح نديرو لي تام تروا تام نورمالمون الان و دو والتام رقم 5. راح نشوفو لي تام هذو نشرحوهم ونشوفو لي فونكسيوناليتي اللي لازم نديروهم اون براتيك. هدرنا على الرابور ودوكا راح نشوفو البراتيك تاعهم. دونك نبداو بأول سوجي وهو سوجي réalisation d'une application de gestion d'un point de vente. اوكي، اذا من العنوان فقط راح نفهموا بلي لازم علينا نخدموا ان ابليكاسيون تاع جيستيون دان بوين دو فونت. يعني هنايا واش عندنا؟ راح يكونوا عندنا مبيعات ومشتريات، وراح نحاولوا نجيريو بين هذ الحوايج هذو. دونك المثال الحي او المثال البسيط درناه في الموديل في السيري تاع ابي دي، اذا تاع الاس كيو ال داتابيز. شفنا ان كليون كيفاه يدير ان كوموند، كوموند مع فونت وكاين برودوي اكسيتيرا. اذا درنا الام سي دي ودرنا الام ال دي، يعني هذا مثال حي على التطبيق تاعنا. تقدروا تشوفوا الام سي دي والام ال دي، والام ال دي هو بريسك دياغرام دو كلاس. اذا راح نبداو بلانكس تاع سي جي 5، نفهمو بريسك واش طلبوا منا واش علينا نخدمو، او ميم طون نذكروا بالرابور ونبداو حاجه حاجه. اذا لانتيتولي ولا عنوان تاع التام تاعنا هو رياليزاسيون دون ابليكاسيون دو جيستيون دو بوين دو فونت. فوالا، هذا يجي في لاباج دو غارد. الدومين تاعنا هو بروغراماسيون جافا، راح نخدمو باللونغاج جافا. هو سيستم دانفورماسيون، بيان سور سيستم دانفورماسيون، لانه هنايا واش معناتها سيستم دانفورماسيون؟ عندنا مجموعه من المعلومات راح نخزنوهم، ولا راح نحاولوا فقط تنظيم هذه المعلومات فيما تتمثل. اول شيء مادام قلنا بوين دو فونت، يعني راهو عندنا دي كليون دي برودوي دي كوموند و فونت، هذا كاقصى تقدير، يعني كحاجه مينيمال. اذا عندنا نقدروا نسجلوا لي كليون، ممكن نقدر بيان سور نقدروا نسجلوا لي برودوي، نقدروا نسجلوا لي فورنيسور. فوالا، سما هنايا عندنا معلومات حول هذا الاشخاص، عندنا معلومات حول لي برودوي ومعلومات كثيره راح نتعرفوا عليها ان شاء الله. اذا هذه هي واش معناتها سيستم دانفورماسيون، يعني هذا نظام معلومات راح ننظموا المعلومات تاعنا. باز دو دوني، باز دو دوني مادام كاينه لا باز دو دوني، اذا انا راح نعرف باللي لازم عليا هذا المعلومات بعد التنظيم تاعهم والترتيب تاعهم لازم عليا نحفظهم. اوكي، راح نحفظهم في باز دو دوني في دي طابل اي دي ريلاسيون اونتر لي طابل، وراح نشوفوا الترتيب تاع هذا لي دوني. اذا اون جينيرال عرفنا التام تاعنا علاش راح يهدر. اذا لابليكاسيون تقريبا عرفنا اكزاكتومون واش فيها، واش راح دير، يعني الدومين تاعها. اذا راح نبداو لي مو كلي. لي مو كلي هذو راح يكونوا في الديفينيسيون تاعكم في لي لونغاج و لي زوتي تاعكم. ما تنساوش تديفينيو لونغاج اس كيو ال يو ام ال والجافا في الرابور تاعكم. اوكي، والمكان تاعهم واش من شابيتر ينتميو اي تو رانا درناهم في لي فيديو اللي فاتوا. دونك اس كيو ال من اجل لا باز دو دوني، راح نشوفوا اس كيو ال كومون كريي دي طابل، من بعد راح نسوفغارديو اللي راح يقولنا سوفغارديهم باغ اكزومبل ان كليون ولا برودوي ولا فونت اكسيتيرا. اي ام ال، اي ام ال باه نديرو لي دياغرام تاعنا، وراح نعتمدوا اللوجيسيال ولا البرنامج ستار اي ام ال او غيره راح نشوفوا. اذا لغه الجافا باه نديروا لي زانترفاس تاعنا ونديروا لي كونترولور تاعنا. لي كونترولور واش نقصدوا بهم؟ هما هو البروغرام ولا الخوارزميه اللي راح تزيد وتنقص واللي تمشي البروغرام تاعنا. اذا اول شيء اوبجيكتيف اي ديمارش، علاش؟ يعني الهدف تاعنا من هذا المشروع هذا. اول شيء لوبجيكتيف سيبل دون سو بروجي، يعني الهدف الاساسي في هذا البروجي واللي لازم نوصلوا ليه اي لا كونسيبسيون et le développement d'une application de gestion d'un point de vente en utilisant UML. يعني أول شيء هو la conception plus le développement. La conception يعني
نابليكيو نديرو لي دياغرام ونديرو لا بارتي كونسيبسيون اي اناليز دو بوزوان اي لو ديفلوبمون وشني هو لا رياليزاسيون تاع لابليكاسيون تاعنا. يعني لا كونسيبسيون اللي درناها سور اون بابي راح دوكا نشوفوها اون ابليكاسيون. صح. d'une application de gestion de points de vente en utilisant UML pour la conception. Bien sûr راح نستعملوا UML باه نديروا لي دياغرام تاعنا. Java pour le développement des interfaces راح نستعملوا Java باه نخدموا لي interfaces et MySQL pour la gestion de base de données. و MySQL هو اللونغاج اللي راح نخدموه باش نديرو لا باز دو دوني، يعني باه نكريو لي طابل، باه ناجوتيو لي طابل ونعمرو لي طابل اكسيتيرا، لا موديفيكاسيون سوبريسيون، هادو كامل تقدروا تشوفوهم في الدوره تاع الA B D، لانه دوره الA B D هي بريسك جميع لي تام تاوعكم راح يبداو على دوره الA B D. يعني تلقاو فيها لي روكات SQL، تلقاو كل شيء تحتاجوه ان شاء الله. اذا outils et méthodes. MySQL, les outils et les méthodes. Donc, MySQL هدرنا عليه. Star UML هو اللوجيسيال pour les diagrammes. باه نديرو les diagrammes. Java هو اللونغاج دو بروغراماسيون اللي راح نعتمدوا عليه. واللي زوتي راح نخيروا بين NetBeans و Eclipse، واللي دو راهم يعني دو ميم نيفو. ما كانش يقول لك نت بينز احسن من اكليبس او العكس. اذا هما دو ميم نيفو. الانترفاس تاعكم ما راح مش راح تحكم عليكم بزاف، مام با يومين ثلاثه اذا درتوا انترفاس باهيه وباهيه جدا، يعني راح تحكموا فيها بريسك 3 جور و 4 جور ماكسيموم. لا فونكسيوناليتي اتوندي، لي فونكسيوناليتي اتوندي هدرت عليهم بزاف في البريمير والدوزيام فيديو تاع البي اف او. دونك واش معناتها الفونكسيوناليتي اتوندي؟ هما دي فونكسيوناليتي وهما مهام ولا دي زاكسيون لازم على لابليكاسيون اونفان نلقاوهم. اوكي، يعني اذا هزيت لابليكاسيون اونفان راح نشوف لابليكاسيون تاعي ولا راح نتيستيها، اذا ما لقيتش هاد لي فونكسيوناليتي كامل بمعنى البروجي راهو ناقص، لانه لي فونكسيوناليتي اتوندي هذو راهم كاي تشارج. وشنو هو الكاي تشارج؟ كاي تشارج بكل سهوله هو اتفاق بين المستخدم اللي يحتاج لابليكاسيون وبين الديفلوبر اللي هو انت اللي راح تخدم لابليكاسيون هذه. اوكي، سما اذا تفهمتوا على هذا الشروط لازم عليه لما يخلص يلقى هذا المهام كامل يلقاهم. اوكي، يعني اذا لقى واحده ناقصه راح يرد لك لابليكاسيون تاعك. اذا نبداو بالمهام تاعنا. واذا انت درت دي فونكسيوناليتي اديتيف اللي هضرت عليهم انا، هذوك راح يكونوا دي نوت بلس تغانيهم ان شاء الله. اذا l'application doit avoir لازم نلقاو فيها اول شيء suivi des clients et des fournisseurs. دونك شوفوا هنا تولهم مليح، كاين دو اونتيتي في نفس الجمله، كليون اي فورنيسور. هنا هذو راهم دو اونتيتي. دونك suivi des clients et fournisseurs بلا ما نقراو الباقي. واش معناتها suivi des clients et des fournisseurs؟ يعني نقدر نجيري لي كليون تاوعي. لما يجيني كليون لابليكاسيون تاعي، الكليون هذا راح يشري حاجه فلانيه بيان سور لانه جيستيون فونت. اذا راح يشري حاجه الكليون لازم نماركيه. اوكي، لازم نماركي الكليون الفلاني، يعني باه يكون كما نقولوا حنايا كليون بريسك نقولوا يكون مومبر، تشابه شويه المومبر يعني عضو في الابليكاسيون تاعنا، لكن هو ما عندوش كونت، يعني الكليون ما عندوش كونت. تفاداو انكم كليون ديروا له كونت، لانه الابليكاسيون هذه اول شيء عليا لازم نفهم الابليكاسيون وين راح نوجهها، لما راح نمدها وشكون راح يخدم بها. الكليون ماهوش راح يخدم بالابليكاسيون تاعنا. مالغري راكم تشوفوا هنا ان كليون راح ديروا ان اكتور، ماهوش اكتور، لانه ماهوش هو اللي راح يخدم بالابليكاسيون تاعك. اذا عرفت شكون اللي راح يخدم بالابليكاسيون تاعك البروجي تاعك راح يكون صحيح 100%. اذا ما عرفتش شكون اللي يخدم بالابليكاسيون تاعك البروجي راح يكون قول كارثي، ماهوش فالابل مع الكاي تشارج. اذا فورنيسور اوسي ماهوش هو اللي راح يخدم بالابليكاسيون تاعنا.
يعني الاشخاص اللي راح يخدموا بالابليكاسيون تاعنا هما شخصين فقط، هما شخص وحيد العفو. اذا هو جيستيونير دو بوين دو فونت، هو المسؤول ولا ريسبونسابل على الشركه. اذا بعنا احنا هاد لابليكاسيون لشركه راح نمدوها فقط المسؤول تاع الشركه، ويكون انسان اقتصادي ماهوش انفورماتيسيان، يعني تابع للدومين تاع الاقتصاد، اوكي ليكونومي. دونك راح نمدولو حنايا هاد لابليكاسيون، وهو اللي راح ياجوتي لي كليون. اوكي سما كليون موش راح ياجوتي نفسه، ماهوش راح يسجل. فوالا هذه اللي قلت لكم، كليون ما عندوش كونت، كليون موش راح يسجل نفسه. جيستيونير دو بوين دو فونت ولا ريسبونسابل، احنا خلينا نقولوا له ريسبونسابل بور لو مومون. الريسبونسابل هو اللي راح يدير ياجوتي لي كليون، هو اللي راح ياجوتي لي فورنيسور، هو اللي راح يسوبريمي ان كليون وراح يسوبريمي فورنيسور. فوالا راح يموديفي لي زانفورماسيون تاع الكليون وتاع الفورنيسور. اذا الاولى فهمناها باللي اول شيء فهمنا التام تاعنا مليح، وعرفنا باللي كاين اكتور واحد وهو جيستيونير دو بوين دو فونت ولا ريسبونسابل تاع لونتربريز. دونك هو المسؤول، وعرفنا باللي كاين دو زونتيتي هما فورنيسور مع كليون. هذو لي دو زونتيتي تابعين للسيستم تاعنا، ولكن من حيث السيستم دانفورماسيون، يعني المعلومات تاعهم راح نحكموهم، ولكن ماهمش هما المسؤولين اللي راح ياجوتيو. اذا هما ما يستعملوش التطبيق تاعنا. اوكي الريسبونسابل هو اللي راح ياجوتي كليون، يسوبريمي كليون ويموديفي كليون. او سي جيستيون تاع الفورنيسور، ياجوتي فورنيسور، يسوبريمي فورنيسور ويموديفي فورنيسور. دونك بعد ما عرفنا ان كليون وعرفنا ان فورنيسور، دركا نروحو نشوفو بوين دو في اخرى، يعني كاني انا هو الشخص اللي راح نستعمل لابليكاسيون. اذا انا هو اللي نخدم في لونتربريز، وانا كيما نقولوا سبيسياليست في ليكونومي او بيان فينونسيير او بيان. دونك راح نشوف انا كيف راح نخدم بلابليكاسيون. اوكي راح نحكم عندي كليون وعندي فورنيسور. راح ناجوتي لي كليون اللي يجيو عندي، راح ناجوتي كيف ناجوتي كليون. راح ندير مثلا نون برينون الكود نعطي له بيان سور ديما نديرو ان كلي، لانه لا باز دو دوني ولا اللونغاج اس كيو ال يحتاج انه تكون كاين كلي خير. ديما لما يكون كلي نجيريو بلي كلي احسن من نجيري بالنون البرينون، لانه النون برينون يقدروا يتعاودوا. دونك ديما نبدا بكلي ولا نسمي كود. اذا كود كليون من بعد نون برينون ادريس، اذا المعلومات اللي نحتاجهم. وهذو دونك هنايا مادام ما كانش انكس في السي جي 5 لي زاتريبي من الاحسن ديرهم عندك، ومن الاحسن نقص لي زاتريبي، ما تكثرش لي زاتريبي. اوكي بالا باز دو دوني تاعك تكون خفيفه، و ميم طون مادام هو ما قيدكش انت ما تقيدش روحك بحاجه كبيره. اوكي حاول تزيد لي فونكسيوناليتي وما تحاولش تزيد حاجه ما عندهاش معنى. اوكي صح. اذا كنت انا هو الريسبونسابل الور راح ناجوتي دي كليون وراح ناجوتي دي فورنيسور، لانه التطبيق تاعنا انا كمسؤول راح نتعامل مع لي كليون لاني راح نبيع لهم لي برودوي تاعنا، ونتعامل مع فورنيسور لانه انايا الستوك تاعي راح يخلص. داكور الستوك تاعي مادام راح يخلص، دونك راح نشري من عند لي فورنيسور ولا الممولين راح يعطيوني دي برودوي ولا يعطيوني سا ديبون على التام. هنايا ممكن يعطيوك فقط صوارد ما تدريش، ولكن المهم دي فورنيسور راح نتعامل معهم مع ستوك تاعي. لما يخلص ستوك سما راح نتصل بلي فورنيسور. دونك انا بدينا نفهموا شويه التام تاعنا. gestion دي برودوي اي دي فامي دو برودوي. اوكي مادام قلت لكم حنا عندنا ستوك سمعنا دي برودوي، حنا لا حالين لونتربريز باه نبيعو دي برودوي. دونك حنايا راح نحتاجو لي برودوي، لو نون دي برودوي، كود تاع البرودوي، ما على باليش لو بري دو برودوي. دونك لي زاتريبي تاعكم نتوما اللي تخيروهم. gestion دي برودوي اي دي فامي دو برودوي. مثلا انا راح نبيع لابتوب، دونك عندي لو نوفو اي 3 لو نوفو اي 5 فوالا. تسمى هذو هما اللي عندي. مثال عندي نبيع دي بي سي، عندي لا مارك لو نوفو، تسمى هذه اون فامي.
ولا تقدروا تنحيو اون فامي دو برودوي ديروا كاتيجوري. فوالا هذو هما لي برودوي تاعنا. دونك لما يجيو عندكم دي برودوي جدد من عند الفورنيسور مثلا، ولا تجيبوا دخلوا دي برودوي جدد للستوك تاعكم، il faut تاجوتيو لي برودوي تارشيفيوهم. اوكي وممكن مثلا كاينه اون فراب فوت، مثلا نتوما جيتو تعمروا لو بري مثلا هو 15 دينار مثلا، درتو 150 ولا 155 دينار، تسمى هنايا غلطتو في السيزي. اذا ومن بعد ما تولهتوش باللي نتوما راكم غالطين في البري، من بعد درتو فاليدي، رضيتو على بوطون فاليدي، يعني يعني درتو اجوتيتو اون برودوي بفالور دو بري غالطه. اذا هنا لازم تكون كاينه لا موديفيكاسيون. اوكي ودوك راح نعت لكم انا لابليكاسيون اكزاكتومون واش ديروا فيها، يعني كمساعده فقط. اذا لا موديفيكاسيون، لا بوسيبيليتي دو موديفيكاسيون. جيستيون دو ستوك. فوالا جيستيون دو ستوك، واش راح نستوكيو؟ اذا جيستيون داشا، عرفنا قلنا اشا بريسك اشا بين من تكون بين الفورنيسور ولي برودوي، هي علاقه بين فورنيسور وبرودوي، هي طابل اوسي في لا باز دو دوني، هي راهي اون طابل. لانه واش نقولوا حنا؟ فورنيسور عنده مع اون برودوي اشا. اوكي دونك لما نثبتوا الفورنيسور قداه يقدر يعطينا من برودوي بليزيور، وبرودوي من عند من قداه من فورنيسور نقدروا نجيبوه من عند بليزيور. اوكي سما راهي دو تيب ان سما هنايا كاين اون طابل اشا نماركيو فيه الاشا. اشا راهي بين برودوي، تكون بريسك بين برودوي و فورنيسور. بنعرف انا لي برودوي منين جبتهم، كل برودوي كل فورنيسور، يعني واش من برودوي واش من فورنيسور. اذا كان البرودوي مثلا البرودوي اذا دخلت انا الاشا لقيت برودوي ما نقدرش نعرف انايا الفورنيسور تاعو الا اذا دخلت، لازم ندخل لطابل اشا نلقى الفورنيسور تاعو. اذا لطابل اشا يكون فيه لو كود دو فورنيسور بليس لو كود تاع البرودوي، هذوك كلي بريمير يعني. اوكي دونك ناجوتي اون اشا ونموديفي اشا. اذا سربالنا فورنيسور برودوي لازم نزيد لاشا هذه، لانه من بعد راح نتحاسب انا مع المدير تاع لونتربريز. اوكي اذا انا دومونديت منك انك دير لي اون طابل اشا انترفاس خاصه بالاشا، بحيث لما ندخل مثلا نقدر ناجوتي اشا. لما يجيني انا فورنيسور نستقبل من عنده لي برودوي لازم نلقى اجوتي اشا. اوكي ناجوتي البرودوي اللي جبته نول مع الفورنيسور اللي جاب لي هذا البرودوي. اوكي مع لي ديتاي تحبوا تزيدوهم زيدوا دي ديتاي. البري فوالا البري لازم راح نقول لكم بعدا ليه لي بري راني مركز عليهم. ولا موديفيكاسيون توجور لا موديفيكاسيون تكون ديسپونيبل، يعني انا نقدر مثال نعطيكم مثال دركا ومن بعد نزيد نعاود نشرحه لكم. نخرج لا ليست دي زاشا في الانترفاس تاعي، راح نشوف لا ليست دي زاشا، كل اشا نلقى تولها بوطون تاع لا موديفيكاسيون، يعني لما نلض على لا بوطون تاع الموديفيكاسيون راح تخرج لي فوالا واش حاب نموديفي. اسكو الفورنيسور بالك غلط في الكود تاع الفورنيسور، اسكو غلط في الكود تاع البرودوي، اسكو غلط في لي بري، اسكو غلط في الكونتيتي اللي شريتها. فوالا اسما هذو هما الافكار اللي تحتاجوهم نتوما. جيستيون دي بوين دو فونت. دوكا هنا ثاني فونت، فوالا فونت بين من باينه بين كوموند وبرودوي. فوالا لانه الكليون راح دوكا نديرو طريق واحد اخرى، كليون يدير ان كوموند. فوالا كليون يكريي ان كوموند، لا كوموند هذه كونتيان دي برودوي. اوكي انا كومونديت بي سي بلس سوري بلس مثلا امبريمونت. فوالا هذه ان سول كوموند فيها 3 برودوي. دونك نتوما لما ديروا فونت راح تبيعوا لي 3 برودوي. اذا البرودوي لي 3 برودوي هذا راح يوليونا 3 فونت.
لانه كل فونت فيها ان سول برودوي. اوكي، سما هنا عندنا اون طابل تاع فونت، يعني نهضر توجور من ناحيه لا باز دو دوني هي الاولى ومن بعد نروح لابليكاسيون. سما عندنا اون طابل فونت. فونت واش فيها لو كود تاع الكوموند والكود تاع البرودوي. اذا كوموند، دونك هنايا نورمالمون هذه الجمله تكون قبل هذه. فوالا فهمنا. gestion des commandes. ajouter, supprimer et modifier. لي كوموند تكون كليون يدير اون كوموند، دونك عندي كود تاع كوموند معها كود كليون كوم كلي اترونجير، جانا كلي اترونجير من لا طابل كليون. اجوتي، سوبريمي اي موديفي ثاني كوموند بنفس الطريقه تاع هذو ثلاثه. جيستيون دو ليفريزون مع فوالا بوين دانتيروغاسيون. هنا واش معناتها؟ هذه معناتها هذه راهي تكون يعني المقصود بعلامة الاستفهام عندها ممكن مقصودين. هل يدومونديو منكم انكم ديروها كفونكسيوناليتي اديتيف، ماهيش فونكسيوناليتي اتوندو. فوالا يعني وهذه هذه يعني احتمال كبير انها تكون اديتيف. فوالا احتمال واحد اخر انها تكون كيما نقولوا حنايا اسكو حاب ديرها او با، حاب ديرها ولا لا. اوكي، يعني انا راح نقول لكم حاجه، خليوها هي اخر شيء وديروها اجوتيوها، لانه ممكن ما توصلوش، ممكن تكونسلتيو قبل. خليوها هي اخر حاجه. يعني جيستيون دو ليفريزون سهله. ليفريزون بين من يكون كوموند مع كليون، يعني يكون كاين ليفريزون تسليم. فوالا لما الكليون يكريي ان كوموند نتوما تستقبلوا الكوموند، يعني تكريات لا كوموند. الكوموند هذه راح نوليو نكريو دي فونت. بعد ما نكريو الفونت وتكون الفونت جيست، دوك نفهمكم واش معناتها الفونت جيست. فوالا فونت جيست يعني الفونت صحيحه. دوك نوليو لهذه النقطه فونت جيست واش معناتها. اذا كانت الفونت تاعنا جيست راح ندير نكريو ان ليفريزون. فوالا هنا قال لك établir دي statistiques quotidien et annuel. هنايا واش معناتها هذه؟ انكم ديروا دي ستاتيستيك، مثلا ما ديروها اسبوعيه وشهريه، يعني تكون مثلا في نهايه الاسبوع. نتوما حرين، يعني مش شرط تقيدوا بكل ما قيل. تحبوا ديروها ما تكونش يوميه، لانه يوميه مش حاجه مليحه. تكون اسبوعيه وشهريه، وهي من الاحسن تكون شهريه فقط. يعني هما داروا لكم هذه. اذا واش معناتها الاحصائيات؟ احصائيات مثلا واش عندنا دو بوين ركزوا عليهم مليح. كاينه اشا وفونت. شرينا دي برودوي مثلا في الشهر هذا شرينا دي برودوي من عندي فورنيسور، لانه ستوك تاعنا رانا نبيعو للي كليون. اوكي، سما الستوك تاعنا راهو يفرغ، او ميم طون رانا نشريو وحنا ثاني، رانا نشريو بالجمله. اذا في الاخر تاع الشهر واش تروحوا ديروا؟ لازم تجملوا لي بري كامل تاع الاشا اللي شريناهم، تاع الاشا تجمعوهم كامل وتعطيوني ريزولطا، بمعنى هاو قداه خسرنا في الشهر هذا. يعني والله ما نقولوش خسرنا، نقولوا هاو قداه راس المال. اوكي، من بعد ديروا ثاني اوتر ستاتيستيك على لا طابل فونت، لي فونت كامل اللي درناهم. والفونت ديروا لي بري في الكونتيتي، ما تنساوش، لانه مانيش انا شاري لي بري باك ما تجمعوش لي بري لانه اللي راح تحطوا نتوما لي بري انيتير مع لا كونتيتي. سما توجور راكم تضربوا البري يونيتير في الكونتيتي. هذا قلت لكم في الابليكاسيون تاعكم في الكونترولور. اوكي، يعني هذه عباره عن بوكل، تجبدوا لا طابل كامله، ديروا ان بوكل برودوي بار برودوي ولا فونت بار فونت، لي بري في الكونتيتي اكسيتيرا. هذه فيما يخص لي ستاتيستيك تاعكم. اذا هذه فيما يخص لي ستاتيستيك.
ممكن حتى تزيدوا حاجة من عندكم، هي تكالكوليو لي بروفي، الربح. هذه ناقص هذه، هي عملية سهلة تبان تافهة. لما انك تحسب لي ستاتيستيك تاع مثلا شهر تاع تاع الاشا والفونت، راح تقدر دير فقط موان، ولكن هذه تعتبر فونكسيون اديتيف، هذه تدي عليها بوان زايده مالغري فيها ان سول لين. تسمى اعرفوا كيف تنافيغيو لي بوان تاعكم. دونك نجيو نفوتو هنا البارتي ايتاب ا سويفر. Introduction le sujet par une introduire le sujet par une introduction générale. هضرنا على الانتروديكسيون جينيرال وقلنا واش ديروا فيها. حبوا توليو البي اف او، اقراو وشوفوا النقط ولا الخطوط العريضه اللي لازم ديروها في الانتروديكسيون جينيرال وصلحوا الرابور. اوكي. كونستروير اون كاي تشارج. كاي تشارج هضرنا عليه، قلنا هو الاناليز دو بوزوان، هو شابيتر 1، يعني بالمختصر البسيط. يعني هذا هو الكاي تشارج. الكاي تشارج تتفاهموا على لي فونكسيوناليتي، يعني بين الديفلوبر، انت هو الديفلوبر راح تتفاهم مع الكليون اللي راح تخدم له هذه لابليكاسيون واللي هو مسؤول في لونتربريز. اوكي، اللي راح يستعمل لابليكاسيون هذه تتفاهم انت وياه، يعطيك لي فونكسيوناليتي، تتفاهموا على الديلي، تتفاهموا فوالا. اسمها هذا هو الكاي تشارج. اناليز دو بوزوان، بريسك اناليز دو بوزوان، مش كاي تشارج. اذا النقطة الأخرى هي entamer la partie conception par UML. دونك هنايا راح نحبسو وراح نشوفو لي دياغرام تاعنا. دونك هنايا عندنا construire un diagramme des cas d'utilisation. بيان سور كا ديتيليزاسيون هو الاول اللي راح نبداو به، لانه هو الدياغرام اللي كيما نقولوا لا باز تاع لي دياغرام. يعني واش في الكاد ديتيليزاسيون واش راح نديرو؟ راح نديرو نديفينيو السيستم تاعنا. هذه اول حاجه، نديفينيو السيستم تاعنا. الدياغرام كاد ديتيليزاسيون راح تخدموه بستار اي ام ال وتخرجوه كوم ايماج باه ديروه في الرابور تاعكم. قبل كل شيء راح نعطيكم انا الدياغرام دو كاد ديتيليزاسيون تاعي انايا على حساب هاد الفهمه اللي فهمتكم فيها. نتوما راح تعاودوا تنظموه اذا شفتوا فكره جاتكم فكره اخرى، يعني انكم تغيروا ولا تزيدوا فكره، زيدوها او ميم طون ابعثوا للبروف تاعكم، هو لونكادرور، هو اللي يصح لكم. ولا اذا كانت عنده بوين دو في، اذا كانت عنده بوين دو في، احنا لي بروف تاعنا كامل يقول لك البوين دو في تاعي هي اللي تمشي. اوكي، تسمى ما يخليكش حر في الخدمه. اذا قال لك زيد حاجه زيدها، واذا قال لك نقص حاجه نقصها. اوكي، من بعد باه ديرها في الرابور تاعك. يعني الرابور تاعك راح دير فيه الا الحاجه الصحيحه، لانه ما كانش فيه لونكادرومون مع هذا الوباء، وان شاء الله يرفع علينا ربي ان شاء الله. اذا راح نشوفوا دياغرام قلنا تاع كاد ديتيليزاسيون. انا ما عنديش هنا ستار اي ام ال، دونك راح فقط نستعمل كلمات فقط مفتاحيه، وانتم راح تنظموا الدياغرام تاعكم. اذا اول شيء هو الجيستيون. اذا اسم السيستم تاعنا راح ديروا نتوما فوالا، ديروا كادر كبير وتكتبوا فيه الفوق خلاص داخل الكادر جيستيون de point gestion d'un point de vente. اوكي، هذا هو الاسم تاع السيستم تاعنا. هذا شيء، هذا اول شيء. اذا نبداو راح نشوفوا لاكتور تاعنا. لاكتور تاعنا راح ترسموه هنايا انسان، دائره زي زوج خطوط. واش راح ديروا؟ راح تشوفوا لاكتور تاعنا. لاكتور تاعنا سميوه ريسبونسابل دو لونتربريز، ولا سميوه واش تحبوا. انا راح نسميه جيستيونير دو بوين دو فونت. فوالا، هذا هو لاكتور تاعي. هذا هو لاكتور.
اذا لاكتور تاعنا واش عنده المهام تاوعو اللي يقدر يديرهم. راح نبداو بالمهام الكبيره ومن بعد نحاولوا نروحوا للمهام الديتاي تاوعها. اذا واش عنده كمهام؟ اول حاجه جيري اون جيستيون دو برودوي، هذه حاجه ما داروهاش. جيري gestion de produit. Ok, gestion de produit. واش معناتها يجيري gestion de produit ولا يجيري لي برودوي؟ احسن نقولوا جيري لي برودوي. هذه كا ديتيليزاسيون كبيره، خلي بالكم ديروها في إليبس. دونك عندنا احنا في الشركه كاين اللي نجيبو نستقبلوا لي برودوي، يعني ناجوتي برودوي، نارشيفي برودوي، ونموديفي برودوي. اوكي نورمالمون راهي كاينه هنايا. فوالا جيستيون دي برودوي، فوالا داروها اجوتي وارشيفي وموديفي. اذا هادو راح يكونوا دي ديتاي في جيري جيستيون دو برودوي. يعني عندنا اون انترفاس راح نبدا نشرح لكم او ميم طون لابليكاسيون. عندنا الانترفاس تاع لي برودوي، تاع جيستيون تاع لي برودوي. اوكي لما ندخل انا الانترفاس على الاقل انا نعطيكم كمينيمال، وانتم من بعد الزياده تاعكم والجماليه تاع الانترفاس راح تعتمدوا عليها انتم. اذا لما ندخل الانترفاس تاع البرودوي نلقى لا ليست دي برودوي، نلقى جدول فيه لي برودوي كامل، ولا نلقى مثلا جدول فيه 5 8 برودوي ونلقى لتحت مور، ولا لير لا سويت ولا فوار لا سويت. اذا لا بوسيبيليتي دو فوار توت لي برودوي اللي راهم في ستوك تاعنا. في نفس الانترفاس راح نلقى اجوتي وارشيفي وموديفي لي برودوي. اوكي مثلا نهزو لو بوطون تاع اجوتي ان برودوي. لما ندير اجوتي ان برودوي راح يخرجوا لي ديتاي تاع البرودوي. مثلا عنده لو نيميرو دو برودوي، لو نون دو برودوي، لو بري تاع البرودوي. هنا راح ناجوتي برودوي. هنا برك اتونسيون وين قادر البرودوي يكون كاين في ستوك تاعنا. اوكي قادر يكون البرودوي كاين في ستوك تاعنا، يعني راح ناجوت مش راح ناجوتي برودوي، راح نموديفي برودوي. اوكي سما اول شيء نقدر نشارشي على برودوي، وهذه راح تكون فونكسيوناليتي اديتيف مالغري نتوما لازم ديروها باه تقدروا تاجوتيو برودوي ولا تموديفيو برودوي. سما ريشيرشي دان برودوي تقدروا ديروها كفونكسيوناليتي اديتيف. تاجوتيو ان برودوي ولا تموديفيو ان برودوي، هذو بريسك كيف. لما ديروا اجوتي ان برودوي راح نشوفوا من كوتي تاع اجوتي ان برودوي. اذا كان البرودوي اكزيست، اوكي اذا كان البرودوي اكزيست، انا قلت لكم اجوتي برودوي لانه جبنا من اشا، هذه اشا ماهيش فونت. اوكي اذا اجوتينا برودوي يعني راح ممكن يكون كاين، ممكن يكون ما كانش طول نوفو برودوي، وراح نشوفوا له ما كانش هذا البرودوي لما نقراو فونت. اذا راح نزيدوا الكونتيتي تاع البرودوي. اذا كان كاين راح نزيدوا برك لا كونتيتي تاع البرودوي. اذا كان ما كانش هي سهله، اجوتي ان برودوي فاسيلمون. اذا عاد كاين راح يشوف اول حاجه في لا باز دو دوني اذا كاين راح يموديفي فقط لا كونتيتي. واذا كانت كاينه موديفيكاسيون تاع بري هذيك راح نديرها بلا بوطون موديفي. اوكي موديفيكاسيون بريسك تكون جيست على البري، يعني ماهيش حاجه اللي راح تكون حاجه كثيره، يعني جيست لو بري. فوالا لانه الكونتيتي تاع البرودوي ما تتموديفاش من موديفاي. اوكي راح نشوفوا منين تتموديفا الكونتيتي تاع البرودوي. اذا دونك بعد اسمها هذه اون كا ديوتيليزاسيون. شكون يديرها لاكتور برينسيبال اللي هو جيستيونير دو بوين دو فونت. اذا راح نربطوا بين هذا الكا ديوتيليزاسيون مع لاكتور يجي برا السيستم. اوكي ومن بعد من هذا الكا ديوتيليزاسيون راح نديروا اكستند. واش معناتها اكستند الاجوت. كاينه اجوتي، كاينه موديفي وكاينه ارشيفي. اوكي هذو 3
كا ديتيليزاسيون راح يكونوا اكستند من جيري دي برودوي. اوكي، سما هنايا راح تكون اكستند لهذا الكا ديتيليزاسيون جلوبال. واش معناتها اكستند؟ حاجه اوبسيونيل، حاجه ماهيش اوبليجي عليا اني لما نستعمل لابليكاسيون نديرها. يعني انا لما ندخل الانترفاس الخاصه بلي برودوي، راني قلت لكم من الاحسن انكم ديروا لي لا ليست تاع لي برودوي هذه اديتيف برك، لانه ما دومونديهاش. كون ديروا لهم فقط لي 3 بوطون هذه راكم صحاح. فوالا. ولكن لما تزيدوا افيشي توت لا ليست دي برودوي، هنا عندكم نجاح ونقطه زايده انكم تشوفوا لا ليست دي برودوي. هذه راهي فونكسيوناليتي اديتيف. كتبوها لا بوسيبيليتي دو فوار توت لي برودوي ولا لا ليست دي برودوي. فوالا. ديروا معاهم لي بوطون. انا لما ندخل الانترفاس تاع البرودوي مش لازم عليا نلض على اجوتي موديفي ارشيفي، نو، ما لازمش عليا. اذا هذو اكستند او حاجه اوبسيونيل اختياريه فقط، راح يكونوا اكستند من جيستيون دو برودوي. اذا ولكن هذو ما يتربطوش مع لاكتور، لانه لاكتور يدير هذه، ولما يدير هذه راح يلقى اكستند لهذا. فوالا. كاينه جيري اخرى، جيري واش قلنا؟ والله نكتبوا جيري لو ستوك. فوالا، نديرو هذه كا ديتيليزاسيون جديده. لو ستوك تاعنا، ولا تحبوا ديروه دي فونت اشا اوسي، كاين دي زانترفاس اخرين. واش راح ديروا؟ كاينه جيستيون داشا، راح تكون كاينه جيستيون تاع اشا، كاينه جيستيون اخرى جيستيون تاع الفونت، وكاينه دي كوموند. فوالا، هذو اللي راح يخدموا بالستوك تاعنا. اوكي، لما وهذه مام جيري دي برودوي راح تكون مام مع جيري دو ستوك، يعني راح يكونوا اكستند مع جيري لو ستوك. هذو دي كا جلوبال ثانيه. تحبوا هذه ما ديروهاش نورمال، ديروا ديريكتومون هذه وهذه وهذه ويكونوا عندهم علاقه مع لاكتور، ولا ديروا هذه وهذو اكستند منها وهذه تروح للاكتور. فوالا. اذا في الاشا واش كاين؟ في الاشا كاين موديفي و اجوتي وموديفي. لما يكون اشا جديد راح ناجوتي اشا وراح نموديفي اشا. دونك كاينه هنايا فكره، وفكره تكون احسن، لانه الاشا يعني دخلنا دي برودوي جدد، صح ولا ما يصح؟ هاي هنايا جيري لي برودوي، انا درنا كيف ناجوتيو. ممكن لما ناجوتي برودوي ديريكتومون ناجوتي اشا مانيوال بلا ما ناجوتيها انا وحدي. اوكي، بلا ما ناجوتيها انا وحدي. لما ناجوتي دي برودوي وحده ياجوتي الاشا. سما لما ناجوتي برودوي او ميم طون يقول لي واش من فورنيسور شريت عليه. هنايا انا دير الكود تاعي ديريكتومون ياجوتي اشا. سما اجوتي اشا تحبوا ما ديروهاش كا ديتيليزاسيون. اوكي، لانه لاكتور ما يديرهاش. اللي بعدها واش كاين؟ كاين موديفي لازم، لازم، لانه ممكن انايا لما درت هنايا اجوتيت ان برودوي. الفكره تاعي اللي عطيتها لكم، لما اجوتيت برودوي قال لي معاها نفسها اعطيني الفورنيسور اللي شريت عليه. لما نماركي الفورنيسور نغلط فيه، سما هنايا ما نقدرش نعاود نموديفي من لي برودوي، لازم نعاود نموديفي من الانترفاس تاع اشا. اوكي، نلقى موديفي ونلقى اجوتي اذا حبيتوا ديروها. اذا حبيتوا ما ديروهاش اي من الاحسن ديروها مع لي برودوي. هذه فكره يعني. الانترفاس تاع جيستيون تاع الاشا تقدروا تزيدوا فيها لا ليست تاع الاشا، وثم في نفس الانترفاس واش لازم عليكم ديروا؟ لازم عليكم تزيدوا كالكولي ولا افيشي
لي ستاتيستيك. تسمى هنايا كاينه كا ديوتيليزاسيون وحده هي افيشي لي ستاتيستيك، لي ستات، فوالا لي ستاتيستيك. اذا هام لي كا اللي تقدروا ديروه، ومن الاحسن تنحيو اجوتي. دونك نروحوا لفونت. فونت هي مبيعات، يعني اللي راح نبيعوا لي كوموند اللي جاونا راح نقلبوهم دي فونت. توجور راح نبداو بكوموند قبل الفونت. كوموند لما كليون يجينا قلنا لازم نماركيو الكوموند، ما نظلوش نعاودوا نفس الملاحظات. اجوتي واش فيها؟ فيها اجوتي وفيها موديفي وسوبريمي. دونك لما نسوبريميو كوموند، كوموند لازم قبل لازم تكون الفونت الخاصه بالكوموند هذه ما كانش تولهم مليح. وهذه درتها في لا باز دو دوني الابي دي درت مثال وين بغيت نسوبريمي ان كوموند ما قدرتش، لازم عليا نسوبريمي الفونت هي الاولى، لانه فونت فيها الكوموند، فيها لو كلي تاع الكوموند. راني هدرتها في الديبي تاع الفيديو هذا. دونك هنايا واش راح ديروا في الفونت؟ راح نديروا اجوتي وموديفي. فوالا اجوتي وموديفي دونك هنايا كاينه حاجه لازم نشوفوها تاع الليفريزون. جيستيون تاع الليفريزون واش لازم؟ يعني التسليم. لما قمنا بالتسليم واش راح ديروا هنايا؟ في التسليم كاينه لا مودي. راح ندير لكم هنايا جيستيون تاع ليفريزون، ما انا راح نديروا فيها ما ديروهاش نتوما كوم كا ديوتيليزاسيون، من الاحسن ما ديروهاش كا ديوتيليزاسيون، ولكن انا فقط راح ننبهكم الحاجه. لانه الليفريزون هو التسليم، بمعنى البرودوي هذا اللي دومونداه الكليون راهو خرج من لونتربريز تاعنا، لانه سلمناه هذا البرودوي. يعني ستوك تاعنا فريمون والله ريال اون رياليتي نقص من البرودوي. يعني هنا تقدروا ديروا موديفيكاسيون اوتوماتيك تاع ستوك. هذه لا موديفيكاسيون اوتوماتيك تاع ستوك، يعني لو برودوي تروحوا للجيستيون تاع لي برودوي تنقصوا لا كونتيتي. فهمتوا؟ قبيله له قلنا باللي البرودوي يقدر يكون يقدر ما يكونش، لانه لما نموديفي انا قادر نرجع الكونتيتي تاع البرودوي زيرو. اذا البرودوي هذا بعد ما نرجعه زيرو لازم تكون كاينه بليس سوبريسيون اوتوماتيك ثاني. لما تكون لا كونتيتي سما هنايا لما نموديفي انا ستوك لازم عليا هنا واش نلقى اف في الكود تاعكم واش تلقاو اف الكونتيتي تاع البرودوي اقل ولا تساوي زيرو، ما تكونش زيرو، ما تكونش اقل من زيرو. اذا كانت تساوي زيرو سوبريمي لو برودوي، سوبريمي اوتوماتيك لو برودوي. يعني هذو حوايج تقدروا تزيدوهم دي فونكسيوناليتي اديتيف، هما يعني لازم عليكم ديروهم، سينو لابليكاسيون تاعكم ما تقدروش تنجحوا فيها. بصح نتوما زيدوهم دي فونكسيوناليتي اديتيف في الرابور، لانه الرابور يقراوه والابليكاسيون ما يشوفوهاش كامل. اوكي. حوايج ماشي تتعبوا عليهم وعلى الاخر ما يشوفوهمش ولا ما يقراوهمش. هذه هي النصيحه الوحيده اللي نعطيها لكم، ديما ركزوا على الرابور. صح. الفونت احنا وقت نكريو فونت لما تكون لا كونتيتي اللي دومونداها اللي جات في الكوموند تكون كاينه. فوالا لما ناجوتي فونت لازم تكون الكونتيتي اكبر من الكونتيتي دوموندي، اكبر من الكونتيتي ستوكي. انا راني قلتها لكم وانتم عارفوا كيفاه تكتبوها في البروغراماسيون. اذا هذو كيما نقولوا دي بوين حبيت برك نعتهم لكم وركزوا عليهم. كونتيتي كوموندي فوالا تكون العكس، كونتيتي ستوكي اللي عندنا في الستوك لازم تكون اكبر
أو تساوي، معليش، أكبر أو تساوي من الكونتيتي كوموندي. فوالا، تسمى هذه هي جيستيون دو فونت. تسمى هنايا لي كاد ديتيليزاسيون راهم باينين، هما الكبار هذو، هما جيستيون برودوي، جيستيون جيري لي فونت، لاشا، الكوموند و ليفريزون اذا حبيتو تزيدوها، ومن الاحسن ما تزيدوهاش. اذا وكل وحده فيها اكستند من الحوايج اللي عندها. هنايا قلت لكم نصيحه، قلت لكم اجوتي ما تزيدوهاش، لانه لما تاجوتيو برودوي تقدروا ديروا اجوت اوتوماتيك للاشا. اذا هذا كان فيما يخص كان فيما يخص دياغرام دو كا ديوتيليزاسيون. عطيتكم لي كا وعطيتكم لاكتور، عطيتكم لي كا اللي تربطوا مع لاكتور، ليكستند، كل كا وليكستند تاعها. تسمى ما بقى والو، يعني كا ديوتيليزاسيون راهو خلاص، وفهمتكم في لابليكاسيون لي زانترفاس تاعها. ميم شوز بور لا كوموند، نقدر نشوف لي كوموند كامل وزيدوها في الرابور كوم فونكسيوناليتي اديتيف، مادام ما هضروش عليها هما في الفونكسيوناليتي اتوندي. دوكا ننتقلوا لدياغرام دو كلاس، ودياغرام دو كلاس هو حاجه سهله. دونك فقط نعرفوا لي كلاس تاعنا وشني هما. لي كلاس تاعنا اذا حبيتوا يعني تفهموا احسن واحسن بكثير، شوفوا لا سيري تاع ابي دي، شوفوا البرومي تاع الام سي دي والام ال دي، دو فيديو برك تاع الام سي دي والام ال دي، راح تعرفوا كليون، كوموند، فونت، برودوي، هذو في 4 راح تعرفوهم، هذو 4 طابل. اوكي، منين جاو كيف حتى ولاو في الام ال دي، واللي هو نفسه دياغرام دو كلاس. يعني كاين كلاس تاع لي كليون، كلاس تاع فوالا حاجه نسيناها هنايا في جيستيون تاع، نسينا دو جيستيون اللي هما كليون وفورنيسور. فوالا، تسمى هذه حاجه رانا نسيناها، زيدوهم جيستيون تاع فورنيسور وكليون، لانه الريسبونسابل يقدر ياجوتي لي كليون، يقدر ياجوتي لي فورنيسور. اذا عندنا جيستيون دو ستوك و جيستيون دي بيرسون، يعني كيما نقولوا حنايا مش جيستيون، ديزولي، لي بيرسون تاعنا راح نزيدوهم هما كليون وفورنيسور، ماهمش دي زاكتور. اوتونسيو ديروا كليون اكتور. واش معناتها اكتور؟ اكتور هو اللي راح يستعمل لابليكاسيون. حنا لابليكاسيون تاعنا راح يستعملها مسؤول واحد في لونتربريز اللي راح نبيعوها لهم، هذا ما كان. هو وحده اللي يزيد لي فورنيسور، هو وحده اللي يزيد لي كليون. اذا راح نزيدو نديباسيو الدياغرام دو كلاس. لي كلاس اللي عندكم هما كليون، كوموند، فونت، برودوي، فورنيسور واشا. هذو هما لي لي كلاس اللي عندكم. كليو، كوموند، فونت وبرودوي، هذو كامل اللي قلت لكم تقدروا تلقاوهم في الابي دي، دو فيديو الاولين ام سي دي ام ال دي، روحوا تفرجوهم ومن بعد روحوا كملوا لا فيديو هذا. اوكي، اذا بعد ما تفرجتوا هذوك الام سي دي والام ال دي، نورمالمون فهمتوا كليون، كوموند، فونت، برودوي، لاه جاو، كيفاه جاو، ولي زاكسيون اللي راح ينداروا. دونك هنايا راح نزيدوا فورنيسور وراح نزيدوا اشا. هذا هما الحوايج الزايدين، لانه سما راح شغل نستوردوا لي برودوي من عند لي فورنيسور. دونك اشا هي علاقه بين فورنيسور وبرودوي، وراح تخرج كوم كلاس وحدها عندها علاقه مع برودوي. اشا كونسيرني دي برودوي، واشا ولا فورنيسور بوسيد دي اشا ولا في دي زاشا. فوالا، سما كاين علاقه بين اشا مع فورنيسور واشا مع برودوي، هذو فقط اللي راح تزيدوهم. فوالا، هذا كان بالنسبه للدياغرام دو كلاس، كاد ديتيليزاسيون دياغرام دو كلاس. دونك نجيو نكملو حاجه واحده اخرى، لي دياغرام دو سيكونس. لي دياغرام دو سيكونس دونك تهزو كل كا وحده. انا راح نعطي لكم الكا ديتيليزاسيون فاسيل وطري فاسيل، اللي هي مثلا اجوتي ان كليون. فوالا، اجوتي ان كليون، دياغرام دو كومونيكاسيون ولا دياغرام دو سيكونس.
نديرو عندنا لاكتور تاعنا، وعندنا الانترفاس تاعنا، وعندنا لا باز دو دوني لا طابل تاعنا. قريتوهم هذو في الجيال عند مسيو جوجيل. نورمالمون راهم طري فاسيل. يعني عندنا اكتور، عندنا انترفاس، وعندنا كونترول، وعندنا الباز دو دوني. ونديرو دو لين هكذا، دو لين نسميوها لا لين دو في. اذا اول شيء الانترفاس دوموندي من لاكتور، اذا نديرو سهم من الانترفاس للاكتور. راح ندزو سهم دوموندي لي زانفورماسيون تاع لو كليون. مثلا حنا نجوتيو كليون والباقي راكم تكملوه وحدكم. من بعد من لاكتور للانترفاس نديرو فلاش اخرى هي سيزير ولا طابي لي زانفورماسيون. دوموندات منو لي زانفورماسيون، طابي لي زانفورماسيون. اوكي. من بعد هذه الانترفاس تبعث هذه لي زانفورماسيون. ديرو كونترولور اوسي، سمعنا اكتور، انترفاس، كونترولور، باز دو دوني ولا طابل تاع لي كليون. نديرو دوايره تحتها خط ونكتبو كليون. اوكي. اذا راح نديرو لاكتور يبعث فلاش للانترفاس سيزير لي زانفورماسيون ولا طابي لي زانفورماسيون. فلاش من تحته ديما نهبط لانه هذا لين دو في، اسم هذا راهو توقيت. يعني ميساج نديرو في وقت وميساج اخر نديرو في وقت بعده، يعني بالترتيب. نهبط شويه وندير ميساج فلاش من الانترفاس للكونترولور. الانترفاس واش دير؟ اونفوايي لي زانفورماسيون لمن للكونترولور. اوكي. الكونترولور واش يدير؟ نقولوا مثلا يروشيرشي على الكليون هذا. اذا كان اكزيستي ما يديروش. اذا كان نوفو كليون واش راح يدير له؟ راح ياجوتيه في لا باز دو دوني. بعد لا باز دو دوني واش راح تروتورني الكود تاع الكليون، لانه الكود راح ديرو هي وحدها. من بعد من الكونترولور الانترفاس اونفوايي لو كود. الانترفاس للاكتور واش نديرو؟ افيشي لو كود. توجور يعني كلمات مفتاحيه نعطيها لكم انا بين الانترفاس، بين لاكتور والانترفاس، هي سيزير. يعني شوفوا الانفيرس صحيحه، اكتور انترفاس سيزير ولا طابي. من الانترفاس للكونترولور واش عندنا؟ اونفوايي. من الكونترولور للباز دو دوني عندنا كيما نقولوا العمل اللي هو اسكو موديفي ولا اجوتي ولا ريشيرشي ولا اسم العمل تاعنا، لانه راح نخدموا على لا باز دو دوني. هذا التام راهو خاص بلا باز دو دوني. من بعد لا باز دو دوني راح تروتورني يا ميساج تاع افكتي، يعني بيان افكتي ولا موفيز. يعني قادر تقول لك اذا كانت ريشيرش تقول لك لقيت البيرسون ما لقيتوش ولا لقيت برودوي ما لقيتوش. اذا كانت تاع اجو راح تقول لي اجوتيتو بنجاح ولا ما اجوتيتوش. اوكي. من بعد راح نرجع يعني من لا باز دو دوني للكونترولور راح نرجع اون ريبونس. من الكونترولور للانترفاس اونفوايي لو ريبونس، ومن الانترفاس للكليون افيشاج. هذو هما ديما تعاودوهم على لي كا كامل، نفس الكلمات ونفس الرسمه. فقط واش راح يتبدل؟ راح تتبدل ديما لا طابل، لانه لا طابل راح يتبدل. لانه اذا اجوتيت كليون راح نخدم على طابل دي كليون، اذا اجوتيت برودوي راح نخدم على طابل برودوي. اوكي. والانترفاس الثاني تتبدل. اذا قلت لكم كل جيستيون نديروا لها انترفاس، سما انترفاس نقولوا برودوي سكرين ولا اشا سكرين ولا فونت سكرين، فوالا سما نبدلوا الاسم برك تاع الانترفاس. اما لي دياغرام كامل كوبي كولي. هذا فيما يخص لي دياغرام. اذا من بعد قال لك اونطامي لا بروغراماسيون. من بعد هذه هي لا بروغراماسيون اللي كنت نهضر لكم عليها. قلت لكم الافكار اللي كاينين، وحبيتوا تزيدوا فكره اخرى هي لا فاكتور. لا فاكتور يعني لما الكليون يعطيك ان كوموند نتوما ديروا له ان فاكتور. ما هذه تحبوا تزيدوها من بعد اديتيف. اوكي.
هذا هما لي بوان اللي كاينين، وهذا هو السيجي كامل، ما تحيروش في رواحكم فيه. هو كامل يهدر على اجوت و سوبريمي وموديفي مع لا باز دو دوني. اذا درتوا هذه المهام صحيحه الباقي ما يهمش، التنظيم موش راح يكون مهم بزاف. وركزوا على الرابور، اكتبوا لي فونكسيوناليتي اديتيف. اذا خلصتوا الفيديو هذا عاودوا اتفرجوه، جيبوا ورقه وستيلو واكتبوا كامل النقط العريضه اللي عطيتها لكم، وقسموا الورقه على فونكسيوناليتي اتوندي وفونكسيوناليتي اديتيف. ابداو بالاتوندي ومن بعد روحوا للاديتيف، وحاولوا تكتبوا واش قلت لكم ديروا في لابليكاسيون وفي الرابور. اذا ما كان الرابور تاعكم ناقص شويه معليش تزيد فيه سطر زوج ثلاثه، تزيد فيه مثلا نقولوا تيتر مثلا فونكسيوناليتي اديتيف، وروحوا كملوا اخدموها. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، بالتوفيق.